في الحاومة قولي شكون اللي حكر ولد الحاومة قولي كيف بغيتو نسكوت والحاومة كتموت موجودين بالحف وبالكيلو والدار صح دم خيالي السمي يسري كلشي اللي تبلا بالطيطاي بس سنين وباقي مهندس الدولة كيتسنى في الخدمة ما تقولوا الحاومة باقي مسلم والراب ديالي متشدد فرنسي مسؤول اللقب وخافت بطراسة كعبان وغسطولة ولدينا عاد تهبل شوف لك كيفاش نجيب راسك في الصفقة ما تخليونا فينا وإذا شفتيني جاي براسي فيها مكاني عندي أنا والدنيا خليها كطور وكتبيل بالسيرنا خلونا شكرا كنقولوا غاتحنا مسكينة الحكومة حرفانة ضربة فوق ديال الرسالة كل شي ما يهدي رسالة كنا من المغارة عرفنا بيكم غير هطارة كلمة لا في الغربة بلا تنصارة ولا بلا في الزنقة شبكرة ما عرفش ولا بالبلاد اليوم هو المحطة حتى اللي خلنا الزبل هذه رسالة مكتوبة للرجوع الصاعد بالحب ديالو الفنان النشاط اللي كانت عندها شحال هذه نيابة على الجمهور كامل شكرا سي محمد باش ما تمشيش الواحد سنة فتح لنا الباب تمشي بحالها باقي فات اللي سيفان كيكونوا ما خالي حتى دير من خلب القطرين يفلسها ضمير وطاحر حيت في الدوب غرق مبقاش يسمع شحال من غول عايش بينا وكنعرفوه مزيان شحال من خلوطة تبلا الناس كتحنا قدام وانت تكتب وتبلا حيت اللسان بلا ميزان يهرس السنان والفم تبدل كانوا غير السباح كشوم دعجين نعدل نغا باغي تشوفني حيت عقلك مسود كنتي غير مواطن عادي حيت كاين المخزن في بلادي حرك فلوسك والناس قاضية حاجتها كيفاش يحس الخرب في الناس يخديو ودوري على بالي عيش بنفسك تخطيك بالكحلة اللي قبل منك قلبي باغي الباي هذه حياة الجنك اللي في واحد الوقت كان الله يعفو خوتنا واش العرايش باقي معنا الدنيا كتبرد العالم كيتحرك تجرب فيني كليبات الالبومات زيد نمشي وندور وتقول لي كمل بارطاجيو جزيل الشكر لاعظم مرأة في الكون اسمح لي حيت عاد اليوم الناس تفتش على العيوب بغاو يفهموا حياتي ركات عقلي كان باقي صغير ما استوعبش المعنى يمكن الدموع تساوي اللي نساتك العين حاضر هو الماضي في المستقبل فاتوا يا مشروع وباقي لي كثير فاتوا يا مشمر دمي احسن اخر امين احسن اخر رسم موظف عادي قدر يعيش اسره قليل رسم بدمي احسن اخر